بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اليوم ان شاء الله غادي نخدمو لي غوت خيتمون ديال الطابلو ديال تي اف ار ولا لي دات سوتو جيستيون. اول غوت خيتمون هو الكريدي باي. هاد الكريدي باي فيه الكريدي باي بعدا نعرفو شنو الكريدي باي. الكريدي باي هو واحد الكونطرا دو لوكاسيون افيك اوبسيون داشا. كيفاش؟ دابا كاين واحد لونتربريز كتبغي تشري واحد الفواتور، كتمشي عند لا بنك، غادا تكري ليها هذيك لا بنك واحد الفواتور بواحد الكونطرا ديال الكريدي باي. يعني ديك لا بنك كتشري ليك ديك الفواتور وكتكون في الملكيه ديالها، في الملكيه ديال لا بنك، و لونتربريز كتبقى تخلص ليها كتبقى تخلص لا بنك واحد الغودوفونس مع امكانيه شراء ديك الفواتور مني غادي تسالي ديك الكونطرا ديال الكريدي باي، وغادا تشري ديك الفواتور بواحد لا فالور اللي كتسمى لا فالور ريزيديال. انا جايكم نهضر. الكريدي باي فيه الغودوفونس وفيه لامورتيسمون وفيه لانتيغي. لو غودوفونس العلاقه ديالو هو لامورتيسمون بلس انتيغي. هادي الا ما عطاكش المونطو ديال الغودوفونس، هذيك الغودوفونس مسيو كتشدو كتنقصو من الاوترو شارج اكسترن، كتنقصو من المونطو ديال الاوترو شارج اكسترن. لامورتيسمون اش كتساوي؟ هي لا فالور دوريجين سور لا دوغي. الا كان عندك لا فالور ريزيديال غادي تشد لا فالور دوريجين، غادي تنقصها من لا فالور تشد لا فالور دوريجين تنقصها من لا فالور ريزيديال على لا دوغي. هذيك المونطو ديال لامورتيسمون كتزيدو في الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون. ثالث حاجه واللي هي لانتيغي كيكونوا عاطينك واحد لوطو. الا ما كانوش عاطينك واحد لوطو اشنو غادي دير؟ غادي دير الغودوفونس ناقص امورتيسمون. هذه علاقه. الا كان عندك لوطو غادي تضرب في لوطو ساهل غادي تخرج لانتيغي. هاد المونطو ديال لانتيغي مسيو كتزيدو في الشارج فينونسيير. مفهومه؟ دوزو تاني غوتريتمون اللي هما شارج دو بيرسونيل اكسترن او انتيريمير. واحد فيهم يا كيكونوا حاطين لك بيرسون اكسترن يا انتيريمير، بجوج عندهم نفس المعنى. بحالاش هاد العيب هادي؟ بحال دابا لافاك ياك بلا لافاك خاصه عندها خصائص في السيكوريتي ولا ما عندهاش كاع السيكوريتي، وبغات وبغات تدخل السيكوريتي عندها في لافاك. اش تمشي دير؟ ماشي غادي تعلن في بحال تعلن دير شي اعلان انا خاصني سيكوريتي هادو باش هي تشغلهم عندها هي. لا، هادشي لواحد لونتربريز اخرى، بحال الجروب كاب ديال السيكوريتي، غتقول لهم خاصني واحد 80 بيرسون ولا 40 بيرسون ديال السيكوريتي. صافي كتكلف هي كيكون عندها الغرض هذيك لافاك كتكون عندها المشكل، كتكون عندها الاتصال غير مع لونتربريز. فهمتي؟ ما كتكونش عندها الاتصال مع دوك لي بيرسون اللي غادي يخدموا عندها اللي جاي من ديك لونتربريز ديال الجروب كاب. فهمتوا؟ دابا الا كان مشكل في الخلاص، دابا حيت لافاك كتخلص لونتربريز، ما كتخلصش العمال ديال لاجون دو سيكوريتي، كتخلص لونتربريز، ولونتربريز كتخلص لي بيرسون دوك البيرسونال. المهم راك فهمتوا؟ هاد لي شارج دو بيرسونيل اكسترن كنشدوهم كنقصوهم من اوترو شارج اكسترن وكنزيدوهم في لي شارج دو بيرسونيل. دوزو لثالث حاجه اللي هي سيفونسيون ديكسبلوطاسيون. هاد سيفونسيون ديكسبلوطاسيون فيها دو كا. فإلا كانت انتربريز اندستريال كيكونوا كاتبين لك في المعطيات الفوق، ولا إلا كانت انتربريز كوميرسيال. إلا كانت انتربريز اندستريال كنشدو ديك سيفونسيون ديكسبلوطاسيون كنقصو من سيفونسيون ديكسبلوطاسيون ديال ليطا دو جيستيون، وكنزيدو هذاك الموضوع ديال سيفونسيون ديكسبلوطاسيون كنزيدوه في لي فون دي بيان اي سيرفيس برودوي الا كانت لونتربريز اندستريال. الا كانت لونتربريز كوميرسيال اش كنديرو؟ كنشدو عاوتاني ديك سيفونسيون ديكسبلوطاسيون كنقصوها من سيفونسيون ديكسبلوطاسيون ديال ليطا دو جيستيون، وكنزيدو داك سيفونسيون ديكسبلوطاسيون في لي فون دو مارشانديز. عندنا لو سو-تريتونس حتى هو في دوكا. في الا كانت ماتيير بروميير، الا كانت سو-تريتونس
متعلق بالماتيير بروميير، ولا كان سو تريتونس متعلق بلي شارج دو بيرسونيل. كنشدو هاد السو تريتونس في حاله الماتيير بروميير، كنشدو هاد السو تريتونس كنقصوه من اوترو شارج اكسترن وكنزيدوه في لي زاشا كونسومي. الا كان عندك شارج دو بيرسونيل كنشدو هاد السو تريتونس كنقصوه عاوتاني من اوترو شارج اكسترن وكنزيدوه في لي شارج بيرسونيل. وهادو عمرو يعطيك هاد جوج حالات، فهمتي؟ ديما غادي يعطيك يا ماتيير بروميير يا شارج بيرسونيل. عاوتاني هنايا غادي يعطيك اونتربريز اندستريال يا اونتربريز كوميرسيال. ندوزو للتمرين ديالنا. هذا هو ليطا دو سول دو جيستيون، هادو هما لي نونسي ديالو، هادو هما لي زانفورماسيون كومبليمونتير. حدنا حد هنا، حيت هاد لي زانفورماسيون كومبليمونتير الاخرين هادو ديال هاد البيلون كونطابل. عندنا ان بيان اكي اون كريدي باي بور ان مونطون ديال 600000 درهم amortissable sur 5 ans. Le montant de la redevance est de 150000 درهم. Le bien a été acquis le 1/1/2016. Donc le retraitement ديال الكريدي باي غادي نخدموه، غادي نطبقوه على ليكزارسيس ديال 2016. عطينا لا فالور دوريجين ديال لامورتيسمون وعطينا لا ديوري دامورتيسمون. دونك شنو غادي نديرو؟ نحسبو لامورتيسمون. اول حاجه بعدا عندنا الغودوفونس. هذاك الغودوفونس غادي نقصوه من اوترو شارج اكسترن. قلبوا على لا فالور ديال الاوترو شارج اكسترن. هاي لا فالور ديال اوترو شارج اكسترن هي 15517. 15517 ناقص 150000. هذا هو الاولاني، الغودوفونس ناقص الاوترو شارج اكسترن ناقص الغودوفونس. ثاني حاجه هي ما نحسبوا لامورتيسمون. هاد 600000 على 5 سنين غتعطينا هي 120000. هاديك 120000 غادي نزيدوها في الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون. الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون هي 8942 زائد هادي. اش غادي يبقى لينا؟ غادي يبقى لنا لانتيغي. لانتيغي مسيو شنو هو؟ قلنا هو الغودوفونس ناقص لامورتيسمون. هو الغودوفونس ناقص لامورتيسمون اللي 120000 هي 30000 وفينا نزيدوها. نعاودو باش تشوفو داكشي باش تفهمو. ها هما الغودوفونس كيما هنايا هو 150000 ناقص، غادي نقصوه من اوترو شارج اكسترن على فالور دوريجين على لامورتيسمون كيفاش خرجناها، كنزيدوها الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون. هاد 30000 غادي نزيدوها في لي شارج فينونسيير. ها هو التخريج اللي خرجت انا. هادو هاد 2017 و 2016 هاد ليكزارسيس هادو بجوج خرجتهم هنا سون روتريتمون. غير كنشد من هذاك الشيء، كنشدو من لي نونسي اللي عاطيني في ليكزام كنحطهم هنايا. لي فون دو مارشانديز غادي تلقاها، اشا غوفوندي دو مارشانديز حتى غادي تلقاها. هادشي غادي تطبقوا حتى لهنا. غنقول لكم فين غادي اغلبيه ديال الدراري فين غادي يحصلوا. المهم اغلبيه ديال الدراري اللي ما كيفهمش، اللي ما حافظينش بلون كونطابل ولا اللي ما حافظينش لي كونط في الريزلتا فينونسيير و الريزلتا نون كورون، ما غاديش تلقى نتايا برودوي فينونسيير غتلقاه مجبده هنايا في لي زانفورماسيون. ما تلقاش هنا مجبده لك برودوي فينونسيير. خاصك تكون شريف حافظ البلون كونطابل ولا تكون عارفو. المهم انت فاش تبغي تخدم حط حداك بلون كونطابل، خدام لاناليز حط حداك بلون كونطابل وديريكت قلب انت في لو كونت 7 و الكونت 6 ديال لاشا و ديال لو فون. و هذا ليطا دو سول دو جيستيون هو راه غادي تلقى في البلون كونطابل بلا ما تبقى تضيع الوقت وتراسي الطابلو وهادشي. خدم ديريكت في البلون كونطابل باش ما تبقى تضيع الوقت. المهم هنا ما غاديش نلقاو البرودوي فينونسيير، ما تلقاهاش مجبده مكتوبه لك هنا برودوي فينونسيير. لي برودوي فينونسيير هو شنو؟ عباره عن عباره عن كان دو شونج ياك زائد انتيغي اي اوترو برودوي فينونسيير زائد روبريز فينونسيير. هادو هما لي برودوي فينونسيير. لي شارج فينونسيير شنو هما شارج دانتيغي زائد بير دو شونج زائد دوطاسيون فينونسيير. انا كاتب لك داكشي كامل هنايا فين هو.
moi, le produit financier, gain de change, intérêts et autres produits financiers, aux prises financières. Ou les charges financières, au moins charges d'intérêt, perte de change, dotation d'exploitation. Dotation financière, avant. Résultat financier, اش كتساوي هي البرودوي فينونسيير ناقص لي شارج فينونسيير. هما لي برودوي ديال 2017 2016 هذا ناقص هذا كيعطيك الريزلتا فينونسيير. وتا انت في الريزلتا نو كورون حتى راه ما غاديش تلقى مجبده هنايا، راه كلشي كاتبوا لك انايا في لينونس لتحت، راه ديروا لك هنا في المهم هاد البي دي اف راه مباسي ليكم، هو كلشي كاين هنا. ندوزو للغوتريتمون كيفاش غادي تخرجوا. كما قلنا هذا هو الغودوفونس، هذا هو الاوترو شارج اكسترن. كنشدو المونطو ديال الاوترو شارج اكسترن كنقسمو من الغودوفونس كيعطينا ناقص 134483. كندوزو عاوتاني لتاني حاجه اللي هي لامورتيسمون كنزيدوها في الدوطاسيون ديكسبلوطاسيون. واش حدا عطينا 128942. كيبقى لنا لانتيغي كنزيدوه في لي شارج فينونسيير. هاد الكولون هاد اللين هاد الكولون هذا سولد دابري لو روتريتمون ديال 2016، حيت الروتريتمون قالنا في 2016 1 2016. دونك اسيدي اش كيبقى يدير هاد كتحط هاد لي مونطو هادو اللي ما فيهمش روتريتمون كتحطهم عادي، كتحطهم هما ما كاين حتى شي تغيير غادي تغير غير هنا بحال هكا فهاد 15517 غادي تبدل حيت كان فيها روتريتمون تولي هي ناقص 134483. وهادشي كامل غادي تحسبو غتلقى في الاخر 47786. نتمنى من كلشي يكون ان شاء الله فهم هادشي، وهاد الغوتريتمون ما يبقاوش عندكم شي حاجز اللي ما فاهمينوش، حيت كاين بزاف ديال الدراري ما كيكونوش فاهمين الغوتريتمون ولا ما كيكونوش كاع ما عارف شنو هو الغوتريتمون هادو ما فهمتش كي غادي نشرح لك، ولكن شوف حاول تخدم مزيان. اكثريا الغوتريتمون ديال هذا ديال الطابلو خاصكم ضروري تخدموا الدراري الطابلو فونكسيونيل وطابلو فينونسيير، حيت كبير شويه وخاصك تكون عاقل عليه وتفرق عاوتاني بين او مفرق بين اكتيف ايموبيليزي، فهمتي؟ حتى هو كيتفرق داكشي بحال في خدمنا الكونطا جينيرال في الاس 1 بحال هكا اكتيف سيركيلون، فهمتي؟ كتخدم باللونغ تيرم موين تيرم. نتمنى من كلشي ان شاء الله يكون فهم.